الحضارات القديمة، أسرارها وألغازها مسرح من الجدل. كلما حاولنا فك شفرة لنصل إلى الإجابة يفتح باب آخر، الأبواب. ما قصة هذه الشعوب؟ تارة مواقع، تارة أخرى آثار ومخطوطات وبقايا بشرية، وأكثر من ذلك خطوط ورسوم تحمل في طياتها سرا غامضا. هل هي رسالة من أهل تلك الحضارات يخبروننا أننا علمنا شيئا وغابت عنا أشياء؟ لنغوص في عالم الحضارات الغامضة أكثر ولنرى. خطوط نازكا والرسومات الغامضة. أصدقائي المتابعين، حلقتنا اليوم حول خطوط إذا شبكتها ووصلتها سترى رسوما فنية غريبة، رسوم أثارت جدل كل من شاهدها ودرسها، والهدف من رسمها بقي لغزا غامضا. حاول الكثير من العلماء وضع مختلف النظريات لتفسيرها، والنتيجة رافقوني أصدقائي لنتعرف إلى لغز خطوط نازكا المثير للجدل في البيرو. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أشارك في شرح هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على إنستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. خطوط نازكا هي سلسلة من الرسوم القديمة المنقوشة على الصخور، أو ما يعرف علميا بالجيوغليف. هذه الخطوط أو الرسوم تقع في صحراء نازكا الواقعة في جنوب البيرو، والتي صنفتها اليونسكو منذ العام 94 كموقع للتراث العالمي. هذه الخطوط هي عبارة عن رسوم مختلفة لمواضيع مختلفة، فمن رسوم لنباتات إلى حيوانات، فأشكال هندسية وخطوط مستقيمة، وصولا إلى إحدى الرسوم التي شبهها العلماء برجل فضاء. تذكروا هذه الرسمة جيدا، فبالتأكيد لها تابع في حلقتنا. تنقسم هذه الرسوم بحسب الباحثين إلى حوالي 800 خط مستقيم تمتد على طول ما يقارب 48 كيلومتر عبر هضبة بامباس دي غومانا الواقعة في منطقة أقل ما توصف به بأنها قاحلة جرداء. الرسوم الهندسية التي تباينت بين مثلثات ومستطيلات وغيرها وصولا إلى الخطوط المتعرجة والأسهم قدر عددها بحوالي 300 رسمة. أما رسوم الحيوانات والنباتات التي تنوعت ما بين الطيور الطنانة والقردة والحيتان والبط ونباتات الصبار والأزهار وغيرها الكثير، فقد اكتشف ما يقارب 70 رسمة لها. أولى الاكتشافات كان على يد عالم الآثار البيروفي توريبيو ميخيا، وذلك عام 1926. هذا العالم لاحظ هذه الرسوم ولكن لم تأخذ الكثير من اهتمامه، وذلك لسبب بسيط: هذه الرسوم لا تظهر عظمتها من الرؤية الأرضية. لذلك فإن أول اهتمام عالمي في هذه الرسوم كان محض صدفة، حيث أنه في العام 30 وخلال مرور رحلة طيران تجارية فوق المنطقة تم مشاهدة الرسوم بشكل واضح، لتبدأ بعدها سلسلة الدراسات والاكتشافات. ففي العام 41 وجد البروفيسور الأمريكي باول كوسوك نفسه يقف عند قاعدة أحد الخطوط. هذا الاكتشاف كان في أول يوم من أيام بدء التوقيت الصيفي. في نهاية اليوم لاحظ البروفيسور أن مغيب الشمس يتعامد مباشرة مع الخط الذي اكتشفه، ليطلق بعدها البروفيسور على هذا الموقع لقب أكبر كتاب فلكي في العالم. وعلى خطى البروفيسور الأمريكي قامت العالمة الألمانية ماري ريتشه بزيارة الموقع لتسحر بما شهدت، فقامت بدراسة الموقع ل40 عاما بل وأكثر من هذا، فقد سكنت في بيت صغير قرب هذه الصحراء التي اكتشفت فيها الخطوط لتحمي هذه الرسوم من الإهمال والتخريب. توالت زيارات العلماء وباحثي الآثار إلى المنطقة، ففي أواخر الستينات وأوائل السبعينات وصولا إلى يومنا هذا شهدت وما زالت تشهد المنطقة زيارة عدد لا يستهان به من العلماء الغربيين ومن علماء آثار البيرو على حد سواء بغية البحث والاكتشاف. أحدث الاكتشافات بدأت تظهر في العام 2011 عندما اكتشفت مجموعة من الباحثين اليابانيين رسما يشبه عملية قطع للرأس. عام 2016 نفس المجموعة اكتشفت رسما اعتبر أنه لمخلوق أسطوري بعدة أقدام ونقط تغطي جسده. هذا النقش أبرز أن هذا المخلوق كان يمد لسانه إلى الخارج. غريب. في العام 2018 أعلنت مجموعة من علماء الآثار البيروفيين أنهم اكتشفوا أكثر من 50 رسما جديدا باستخدام طائرات الدرون دون تحديد نمط معين لهذه الرسوم.
ليصل بذلك عدد الرسوم المكتشفة إلى ما يقارب 2400 رسم مختلف. والآن ننتقل إلى بحثنا الذي وعلى غير العادة في هذه الحلقة سيكون لدينا فيه سؤالين محوريين. السؤال الأول: من نقش هذه الخطوط؟ والسؤال الثاني: لماذا نقشت هذه الخطوط؟ وما الغاية منها؟ لنرى. بالطبع هذه النقوش لم تبرز بنفسها، ولا يمكن أن تكون نتاج عوامل التجوية والتعرية، لأنها ببساطة رسوم لأشكال محددة. لذلك بدأت الدراسات حول من رسم هذه النقوش. أغلب العلماء أكدوا أن حضارة النازكا، والتي استوطنت هذه الصحراء قبل شعب الإنكا بكثير، هي من قامت بنقش هذه الرسوم. كما أن العلماء أوردوا أن يكون لحضارة الشافين وبراكاس دور في نقش هذه الرسوم، وبالأخص أن هذه الحضارة بحسب المؤرخين سبقت حضارة النازكا باستيطان هذه المنطقة، حيث أن هذه الحضارة بحسب البحوث تعود إلى ما بين عامي 900 و200 قبل الميلاد. أما عن حضارة النازكا فإن هذه الحضارة بحسب علماء الأنثروبولوجيا قد نشأت في العام 100 قبل الميلاد، وازدهرت ما بين العامين الأول وال700 بعد الميلاد. بالطبع العلماء استدلوا على هذا الأمر من خلال الآثار المكتشفة، إن كان من بقايا فخار أثبت بعد دراستها أنها تعود إلى تلك الحقبة، أو من مقابر تم اكتشافها في محيط تلك الرسوم تعود إلى هذه الحضارة. هل تذكرون الرسم الذي اكتشف عام 2011 والذي جسد عملية قطع للرأس؟ حسنا، إذن اسمعوا التالي. الدراسات التاريخية للحضارات أثبتت أن شعب النازكا كانوا معروفين بتجميعهم للرؤوس كجوائز. نعم، كما سمعتم، بل الأكثر من هذا. هذه البعثة اليابانية اكتشفت عام 2009، أي قبل عامين من اكتشاف الرسم، مقبرة لهذه الحضارة. المثير في الأمر أنه وجدت جماجم دون أجساد مدفونة بجانب هياكل عظمية كاملة. هذه الجماجم هي الجوائز التي حصدها الشخص المدفون خلال حياته ودفنت معه. مرعب. نظرية أخرى طرحت حول من قام بنقش هذه الخطوط، فهل لكم أن تخمنوا من؟ نعم أصدقائي، الفضائيون. كما درجت العادة في كل اكتشاف غريب يتم إدخال نظرية الفضائيين في تفسيره، فالداعمين لهذه النظرية يرون أن رسم رجل الفضاء الذي ذكرناه سابقا يدل على تطور كبير جدا. فكيف يعقل لمن قام بنقش هذه الرسوم القديمة أن يعرف عن رواد الفضاء الحديثين؟ إذن مخلوقات أكثر تطورا قامت بنقش هذا الرسم، وبالطبع تم نقد هذه النظرية من العلماء الباحثين في هذا الموضوع، وذلك لأنه أولا لا وجود لشيء اسمه الفضائيين بحسب رأيهم. ثانيا ليس بالضرورة أن يكون النقش يشبه رجل الفضاء، فالحضارات القديمة كانت تمجد العديد من الآلهة الغير معروفة لدى العلماء حتى عصرنا هذا، وقد يكون هذا النقش إحداها. إذن على الأغلب ولنفترض أن حضارة النازكا هي من قامت بنقش هذه الرسوم، ولكن لماذا؟ وما الهدف منها؟ وهل هي دلالة على أمر معين؟ قبل أن أخبركم بنتائج الدراسات حول الغاية من هذه الرسوم، دعوني أطلعكم على الطريقة التي نقشت بها. بحسب الدراسات فإن أرض هذه المنطقة الجافة مغطاة بحصى، المغطى بدوره بطبقة من أكسيد الحديد. قام القدماء بإزالة ما يقارب 12 إلى 15 إنش من هذه الصخور ليكشفوا عن طبقة أفتح باللون أسفلها. في البدايات بحسب الباحثين قام السكان بنقش رسوم صغيرة، وبدأوا بالتدرج في الحجم ليصلوا إلى أكبر النقوش مساحة. هذه النقوش لم تتأثر على مدى القرون التالية، لأن هذه المنطقة لا تتعرض للأمطار والرياح وعوامل التجوية والتعرية. ولكن لماذا رسموا هذه النقوش؟ أول الدراسات التي أجراها البروفيسور الأمريكي كوسيك والألمانية ماري ريتشي ربطت العلاقة بين هذه الرسوم وعلم الفلك. هذه الدراسة استنتجت أن هذه الرسوم هي دلالة على الانقلاب الشتوي أو الانقلاب الصيفي، بل وأكثر من هذا. في الأبحاث التي نشرتها العالمة الألمانية ماري ريتشي أوردت أن النقوش الحيوانية هي دلالات على مجموعة النجوم في السماء. استمر تصديق واعتماد هذه النظريات حتى بدايات العام 70، عندما قام علماء آخرون ومن ضمنهم عالم الفلك الأمريكي جيرالد هاوكنز بدراسة هذه الرسوم ليصلوا إلى نتيجة أن لا علاقة لهذه الرسوم بالفلك. وأكدت الاكتشافات التالية لهذه النقوش الأمر، حيث أن أغلب الخطوط لا علاقة لها بالتعامد الشمسي، بل هي تتجه في اتجاهات عشوائية. وأكثر من هذا،
19 خطا من هذه الخطوط هي الوحيدة التي تم الربط بينها وبين الانقلاب الشتوي لتبدأ الدراسات من جديد. ولكن هذه المرة دخل عنصر الماء في التفسيرات. كيف؟ اسمعوا التالي. بسبب ندرة الأمطار كما ذكرنا سابقا، والتي كانت بحسب علماء الطقس تتوفر فقط لمدة 20 دقيقة على مدار السنة، اعتبرت تلك الحضارة الماء المكون الأثمن في وقتها، ما حدا العلماء إلى الشروع بتفسيرين. الأول، أن هذه الرسوم وبالأخص الخطوط والأشكال الهندسية تدل جميعها إلى مصادر المياه التي كانت تتجمع من الأمطار، أو التي كان سكان هذه الحضارة يجمعونها للاستمرار في حياتهم ضمن هذه الظروف الصعبة، وذلك بحسب الباحث الجيولوجي جوهان رينهارت. نظرية أخرى طرحها رينهارت وشاركه الرأي العالمان أنتوني هيلين وإيفني سيلفرمان. هذه النظرية أيضا تتعلق بالماء، ولكن هذه المرة دخلت طقوس العبادة في الموضوع. فبحسب هذه النظرية فإن بعض هذه الأشكال الهندسية تتسع في مساحتها لعدد كبير من الناس، وتسمح بدخول وخروج هؤلاء السكان بما يشبه طقوس العبادة، والتي ربطها العلماء بأنها صلوات أو رقصات روحية كانت تقام للآلهة بغية إرسال المطر. الأمر الذي عزز هذه الفرضيات هي رسوم النباتات والحيوانات التي لا تمت للمنطقة بصلة، بل أن أغلب الرسوم كانت لمخلوقات تعيش في المناطق والغابات المطيرة، وبالأخص الطيور والقردة، وهو ما حدب العلماء إلى الاعتقاد بأن هذه الرسوم كانت تجسد الطيور التي كان ينتظرها سكان المنطقة باعتقادهم أنها تجلب المطر معها. فبحسب العلماء فإن الربط بين هذه الرسوم والنقوش التي اكتشفت للحضارات التي تلت هذه الحضارة من الإنكا وغيرهم أظهرت الرابط مع الماء، فالعناكب هي دلالة على المطر، والطائر الطنان دلالة على خصوبة الزرع، أما القرد فهو من الحيوانات التي تعيش في غابات الأمازون المطيرة. بل إن العلماء يعتقدون أن هذه الرسوم في مرحلة من المراحل كانت محجا لبعض الحضارات القديمة. رغم كل هذه الدراسات، يؤكد البروفيسور رينهارد أن لا جواب أكيد إلى الآن حول هذه الرسوم يمكن اعتباره الجواب الحاسم، بل تضافر الدراسات الجيولوجية والأثرية والتاريخية أعطى هذه الفرضيات بعضا من الواقعية. الاعتقاد السائد بين العلماء أن ندرة المياه قد تكون السبب الرئيسي إما لاندثار هذه الحضارة أو لترك السكان لهذه المنطقة بحثا عن مناطق غير جافة، وبالتالي تشتتهم في أكثر من بقعة وانتهاء حضارة النازكا بشكلها القديم. لتبقى من آثار هذه الحضارة القديمة ما تعتبر إحدى أكبر اللوحات الفنية في العالم، والتي شبهها كل من رآها باللوح المدرسي الكبير المغطى برسومات من الطبشور الأبيض. إذن أصدقائي، هذا ما تمكنا من الوصول إليه حول خطوط نازكا، هذه الخطوط المثيرة للدهشة بكل الرسوم التي شكلتها، والتي تركت باب البحث لدى العلماء مفتوحا على مصراعيه لعلهم يتمكنون من الإجابة على الأسئلة التي ما زالت قائمة. هل فعلا حضارة النازكا والحضارات التي سبقتها قد قامت بنقش هذا العدد الهائل من الرسوم على هذه البقعة الجغرافية الصعبة التضاريس والمتشعبة في أكثر من جهة، أم أن الفضائيين كان لهم دور كما يدعي البعض؟ وماذا عن السبب وراء نقش هذه الرسوم؟ هل هو علم الفلك فعلا ما مكنهم من تحديد الأيام والفصول ولو بنسبة صغيرة، أم أن الماء وندرته كان له الأثر الأكبر في نفوس من عاشوا في تلك المنطقة فدفعتهم الحاجة إلى الماء إلى الإبداع في هذه الرسومات لعلها ترضي الآلهة بحسب معتقداتهم فتغدق عليهم ما يتمنونه، أم أن لذلك سبب آخر من ألغاز وأسرار العصور والحضارات الغابرة التي لا نملك من تفسيرها إلا بعض الفرضيات لا أحد يعلم.